Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. Bon Ramadan. Et donc aujourd'hui, on va commencer des nouvelles leçons et j'espère que vous êtes prêts pour commencer avec moi, d'accord? Et que vous allez bien travailler comme d'habitude. Alors, donc aujourd'hui, j'ai dit on va commencer des nouvelles leçons, soit dans Riyadiyat, l'expression orale. Donc on va commencer des nouvelles leçons. Très bien. Donc, on va commencer les leçons d'aujourd'hui. Donc, on est le lundi 4 mai 2020. Donc, les leçons d'aujourd'hui, on va commencer avec رياضيات. إذن في درس الرياضيات اليوم سنرى درس جديد في الصفحة رقم 98. الصفحة رقم 98. إذا تاخذوا معي صفحة 98 من كتاب الرياضيات. إذا انظروا في الأعلى. إذا عنوان الدرس هو جمع الأعداد من 0 إلى 99. رقم 3. جمع الأعداد من 0 إلى 99. رقم 3. En français, on dit addition du nombre de 0 à 99. Addition du nombre de 0 à 99. Numéro 3. إذن من الأهداف التعلمية لهذا الدرس الذي سنقوم بإنجازه اليوم أو التعرف عليه هو أن نتمكن من توظيف التقنية الاعتيادية للجمع في نطاق الأعداد من 0 إلى 99. إذن جميعا رأينا في السابق أننا كنا نقوم بوضع عمليات عمودية، لكن لم نكن نقوم بوضعها بالاحتفاظ، لم يكن لدينا احتفاظ في هذه العمليات. أما الآن فأصبحنا ننجز عمليات بالاحتفاظ. إذن هذا الدرس هو تكميلي لدرس جمع الأعداد من 0 إلى 99 رقم 2. إذن هنا أيضا سنرى عمليات بالاحتفاظ. إذن لنرى في الأسفل هنا سنقوم بقراءة المعجم. إذن معجمي الجمع en français on dit l'addition. الجمع c'est l'addition. بالاحتفاظ avec retenue. بالاحتفاظ avec retenue. التقنية la technique. التقنية la technique. الاعتيادية habituel. الاعتيادية habituel. جيد. إذا بعد قراءة المعجم، لكي نقوم بتذكير بكيفية وضع العملية بالاحتفاظ، سنقوم بالمرور الآن إلى الفقرة أثبت تعلماتي. لاحظوا معي هنا. سأقوم بالقراءة. انتبهوا جيدا. لنحسب مجموع العددين 56 و 39. هنا سنقوم بحساب مجموع هذين العددين 56 و 39. أول شيء نبدأ به إذا أردنا حساب مجموع عددين هو أنه علينا أن نقوم بكتابة هذين العددين على شكل كتابة عمودية. سنبدأ بالعدد 56 كما تلاحظون في الجهة اليمنى. كتبناه في الجدول. 56 كتبناه في السطر الأول، 6 في الوحدات و5 في العشرات. ثم العدد الثاني هو 39. سنكتبه في السطر الثاني كما تلاحظون. ثم سنكتب 9 في الوحدات و3 في العشرات. بعد ذلك لكي نحسب المجموع نبدأ بحساب ماذا؟ مجموع الوحدات كما تلاحظون في الجهة اليسرى. هنا سنحسب ماذا؟ العدد الذي لدي في الوحدات هو 6 وأسفله يوجد العدد 9. هما العددان الموجودان في الوحدات، يعني يجب أن نحسب 6 زائد 9. سنأخذ العدد الأكبر سأحتفظ به سأتذكره هو 9، وسأخذ 6 أصابع ثم سأكمل العد. سأبدأ من 9 وسأكمل العد. 9 10 11 12 13 14 15. كما تلاحظون المجموع مكتوب في الأسفل يساوي كم؟ 15. هنا ماذا سنفعل؟ لا يمكن أن نكتب عددا أكبر من 9 في الوحدات. لماذا؟ لأن الوحدات لا نستطيع أن نكتب فيها عددا أكبر من 9، وبما أن العدد 15 أكبر من العدد 9، هنا ماذا سنفعل؟ يجب أن نكتب العدد 5. لاحظوا السهم. يتجه من العدد 5 نكتبه في الوحدات، والواحد نحتفظ به في أين؟ فوق العشرات. نحتفظ به فوق العشرات. الاحتفاظ هو فوق العشرات، دائما نضع فوقها. on l'appelle la retenue. بعد أن كتبنا 5 أسفل الوحدات هو المجموع. الآن سنمر إلى العملية التي ترونها بقربها. هنا في الوسط. لكي نحسب مجموع العشرات
نبدأ دائما بالاحتفاظ، لكي لا ننسى الاحتفاظ نبدأ به أولا. إذا سأخذ الواحد الذي احتفظت به زائد 5. إذا 5 زائد 1 6، المجموع يساوي 6. 6 سنضيف لها 3، إذا سنقول 6 7 8 9. إذا المجموع يساوي 9. إذا سنكتبها أسفل العشرات. إذا مجموع العشرات هو 9، والمجموع الكلي للعملية هو 95. جيد. الآن سنمر إلى التمارين التي لدينا في الأعلى، وأولا سنبدأ بالفقرة الأولى لنفهم ونطبق. إذا ضعوا أصبع على الفقرة الأولى لنفهم ونطبق. إذا ماذا تلاحظون لدينا هنا في التمرين؟ ماذا لدينا؟ لدينا جدول، نعم، ثم لدينا ديك، ولدينا دجاجة. إذا سأقوم بقراءة المعطيات، انتبهوا جيدا. الجدول أسفله يبين عدد حبات القمح التي أكلها ديك ودجاجة في يومين. أيهما أكل أكبر عدد من حبات القمح؟ ننجز العمليات اللازمة ثم نضع علامة في الخانة المناسبة. إذا لاحظوا معي جيدا ماذا قلنا؟ لدينا ديك ودجاجة. إذا الديك أكل حبات قمح من خلال يومين، إذا لدينا في يومين. إذا الديك، لاحظوا معي في الجدول. إذا لنرى اليوم الأول كم أكل في اليوم الأول من عدد حبات القمح. إذا في اليوم الأول أكل الديك 46 عدد حبات قمح من الحبات. إذا أكل 46 حبة من القمح. وفي اليوم الثاني أكل 39 حبة. إذا هذا هو الحبات التي أكلها الديك. إذا بالنسبة لليوم الأول قلنا 46، واليوم الثاني 39. أما بالنسبة للدجاجة فاليوم الأول أكلت فيه 28 حبة، واليوم الثاني أكلت فيه 58 حبة. إذا لكي نعرف كم أكل الديك في اليومين معا وكم أكلت الدجاجة في اليومين معا، ماذا علينا أن ننجز العمليات اللازمة. إذا هنا العمليات التي سنضعها كما تعرفون فهي عملية الجمع. إذا ماذا سنجمع هنا؟ سنقوم بجمع عدد الحبات التي أكلها الديك. لاحظوا معي هنا أنا كتبت الديك ثم كتبت الوحدات والعشرات، يعني أنني سأكتب العدد الذي أكله، عدد الحبات التي أكلها في اليوم الأول غنكتبه في السطر الأول، زائد سأضيف له عدد الحبات التي أكلها الديك في اليوم الثاني. ثم سأحسب بالطريقة الاعتيادية التي نستعملها، الوحدات زائد الوحدات والعشرات زائد العشرات. نفس الشيء بالنسبة للدجاجة، أنا كتبت الدجاجة يعني العملية الخاصة بالدجاجة هنا، كتبت وحدات والعشرات، ثم سنكتب العدد ديال الحبات التي أكلته الدجاجة في اليوم الأول زائد عدد الحبات التي أكلته في اليوم الثاني، ثم سأحسب المجموع، ولا يجب أن أنسى الاحتفاظ إذا كان موجودا. إذا هذه الطريقة لكي نحسب كم أكل الديك في اليومين معا وكم أكلت الدجاجة في اليومين معا. بعد أن أنتهي سأقوم بمقارنة مجموع الحبات التي أكلها الديك مع مجموع الحبات التي أكلته الدجاجة. إذا عندما سأقارن سأضع علامة أما هنا أو هنا، يعني أمام الديك أم الدجاجة. إذا كان الديك هو الذي أكل أكبر عدد من حبات القمح فسأضع علامة في الخانة الموجودة بقربه. أما إذا كانت الدجاجة هي التي لديها أكبر مجموع من الحبات من خلال اليومين فسأضع علامة بقرب الدجاجة. جيد. أما الآن سنمر إلى التمرين رقم 1. انتبهوا جيدا، ضعوا الأصبع على التمرين 1. ألاحظ المثال ثم أضع وأنجز. إذا سنلاحظ المثال الذي لدينا في الجهة اليمنى. لدينا عملية أو كتابة جمعية مكونة من 3 أعداد، ليس فقط عددين. إذا في الأول كنا نقوم بإنجاز عمليات مكونة من عددين فقط، أما الآن فهنا لدينا كتابة جمعية مكونة من 3 أعداد. العدد الأول هو 28 زائد 9 زائد 46. إذا سنحسبها بنفس الطريقة. إذا هنا فقط سيكون لدينا مجموع 3 أعداد. إذا
أولا سأكتب العدد 28 في السطر الأول، العدد 9 في السطر الثاني، والعدد 46 في السطر الثالث، إذن بنفس الطريقة. الآن سنمر إلى حساب المجموع. إذن لكي نحسب المجموع سنحسب الوحدات. أولا مجموع الوحدات، سنأخذ العدد الموجود الأعلى هنا 8، سأضيف لها 9. إذن إذا أضفت 8 إلى 9 المجموع سيكون لدي هو 17. 17 سأضيف لها 6. إذن سأخذ العدد 17 سأتذكره وسأخذ 6 أصابع. إذن المجموع الذي سأحصل عليه هو 23. إذن 23. إذن لا يمكنني أن أكتبها كلها في الوحدات. إذن ماذا سأكتب؟ سأكتب 3 أسفل الوحدات في المجموع، وسأحتفظ بكم؟ سأحتفظ ب2 لأن 23 وليس 13. إذن المجموع هو 23. إذن سأكتب 3 في الوحدات و2 سأحتفظ بها فوق العشرات. بعد ذلك سأمر لحساب مجموع العشرات. إذن سأبدأ دائما بالاحتفاظ الذي وضعته لكي لا أنساه. سأخذ 2 التي احتفظت بها زائد 2، المجموع يساوي 4. 4 سأضيف لها 4 التي لدينا، المجموع سيعطيني هو 8. إذن المجموع الكلي للعملية هو 83. نفس الطريقة ستقومون بإنجاز العملية الثانية. لديكم هي 8 زائد 17 زائد 69. إذن ستكتبون 8 في السطر الأول، 17 في السطر الثاني، يعني عدد الوحدات في الوحدات وعدد العشرات في العشرات، و69 في السطر الثالث. ثم ستحسبون ولا تنسوا الاحتفاظ. ثم العملية الثالثة لديكم هي 53 زائد 26. إذن بنفس الطريقة ستكتبون العدد 53 في السطر الأول و26 في السطر الثاني، ثم ستحسبون مجموع العملية. بالنسبة للتمرين رقم 2 والأخير، إذن تمرين رقم 2، اشترت عائشة. إذن هنا لدينا مسألة يجب علينا أن نقوم بحلها. إذن هي مسألة سهلة جدا. اشترت عائشة من محل لبيع الطيور بلبلا وهدهدا. إذن اشترت عائشة ماذا؟ بلبلا وهدهدا. كم دفعت للبائع؟ إذن هي قامت بشراء هذين الطائرين. إذن بالنسبة للبلبل فثمنه هو 39 درهما، والهدهد ثمنه 57 درهما. إذن لكي تعرفوا كم دفعت عائشة للبائع يجب أن نقوم بوضع عملية عمودية سنحسب فيها ثمن البلبل زائد ثمن الهدهد، إذن المبلغ الذي اشترته به عائشة، ثم ستجدون المبلغ الذي دفعته عائشة للبائع لكي تشتري البلبل والهدهد. جيد. إذن هذه التمارين التي أنصتوا جيدا للشرح، ثم ستقومون بإنجاز هذه التمارين. إذن ستنجزونها ثم ستقومون بإرسالها لي. Donc après Riyadiyat, lorsque vous allez terminer, donc on va passer pour faire l'expression orale. Donc pour l'expression orale, on va faire un rappel de l'unité 10 qu'on a déjà vu, donc que j'ai fait avec vous, et le titre de cette unité sur laquelle on a déjà travaillé, c'est on a parlé sur le repas. Donc le thème sur lequel on a travaillé, c'est les repas, et le titre de l'unité, c'est mes repas de la journée. Donc lorsqu'on va faire un rappel de cette unité, on va passer directement à une nouvelle unité, c'est l'unité numéro 11, qui est sous le titre Mes habits. Donc le thème sur le nouveau thème sur lequel on va travailler, c'est les habits. D'accord? Allez les enfants, travaillez bien, écrivez avec une belle écriture.